Donc, exercice آخر pour une entreprise la fonction de production هي هذه qui est égale à هادشي هذا هو. Bon, pour la question, la fonction de production de cette entreprise présente des rendements d'échelle croissants pour tous les niveaux de production. Donc, باش نشوفوا les rendements d'échelle خصنا نكونوا عارفين la relation ديالو. Donc, باش نعرفوا soit les rendements d'échelle elles sont croissants ou la constant ou la décroissant كاين عندنا la relation. Donc toujours on voit par exemple là تنشوفوا هنا la puissance هادشي هذا هو واش عندي كبر من صفر كبر من واحد او لا صغر من واحد او لا تساوي واحد. كان تساوي واحد donc les rendements d'échelle sont constants. كبر من واحد croissant صغر من واحد donc les rendements d'échelle décroissants. دونك عندنا جوج ديال الطرق باش نحسبوا هاد لا بويسونس هذه هي نلقاوها. سواء عندنا لا غولاسيون ديال كوب دو غلاس سواء تيوريم دولار. بالنسبه للكوب دو غلاس كيشد هذاك لي بويسونس هاد 0.5 0.75 كي اجوتيهم. دونك 0.5 0.75 1.25 دونك كبر من واحد دونك لي روندمون ديشيل سون كرواسون. او لا تنديرو تيوريم دولار. دونك تنديرو باغ اكزومبل الصورة ديال تي كا تي ال حيت تي هو واحد العدد حقيقي. دونك كنديرو هنايا كنشوفو بان تي فيرغل 0.5 فوا تي فيرغل 0.75 تعطينا تي أس 1.25 فوا لا فونكسيون ديالنا اللي هي كي اللي هي ال 0.5 ك 0.75. دونك هنا كنقولوا كذلك بما ان هاد لا بويسونس اللي عندنا هنايا كبر من واحد دونك لي روندمون ديشيل سون كرواسون. دونك هذا بالنسبه لي روندمون ديشيل قلنا كاينين جوج ديال لي ريلاسيون سواء تيوريم دولار او لا ريلاسيون ديال كوب دو غلاس. بون بالنسبه عاوتاني للسؤال الاخر لا فونكسيون دو برودكسيون ديال واحد لونتربريز هي هذه. دونك كاين هاد لا فونكسيون وكاين لا دوزيام فونكسيون اللي هي هذه. Ces deux fonctions de production présentent-elles des rendements d'échelle constants ou la croissant là décroissant justifié. Donc même façon غادي نستعملو سواء relation ديال كوب دو غلاس او لا تيوريم دولار. انا بالنسبه لي شخصيا كنفضل تيوريم دولار. دونك هنايا بالنسبه للكوب دو غلاس قال لك تناجوتيو هاد لي بويسونس على بعضياتهم. دونك 0.5 بلس 0.5 تيغالا 1. دونك بالنسبة لي روندمون ديشيل بالنسبة لهاد الفونكسيون دو برودكسيون هذا هي سون دي روندمون ديشيل كونستون. الوغ كو بالنسبة للفونكسيون الثانية كنديرو نستعملو تيوريم دولار. تنأجوتيو تي تنديرو كي الصورة ديال كي تي كا تي ال تعطينا هي تي كا او كاري زائد تي ال او كاري. دونك تعطينا هاد الشكل هذا هو. دونك كنعملو بالتي او كاري عامل الفونكسيون ديال لا برودكسيون اللي هي كي او كاري زائد ال او كاري. دونك عطاتنا تي او كاري فوا كا. هنا لي روندمون ديشيل الا جينا نشوفو لا بويسونس جوج كبر من واحد دونك عندنا لي روندمون ديشيل هنايا كرواسون. دونك نشوفو حاجه اخرى عاوتاني. Bon, هنا قال لك loi des rendements marginaux décroissants est-elle vérifiée pour le facteur de travail pour ces deux fonctions de production. دونك هنا كنهضرو على الفاكتور ديال لو travail بوحدو وكنهضرو على هاد جوج ديال لي فونكسيون دو برودكسيون. قال لك واش لي روندمون ديشيل ديكرواسون سونتيل فيريفيي. بون بالنسبه للروندمون ديشيل باش نعرفوا واش فيريفي ولا لا دونك كنديروا المشتقه الاولى والمشتقه الثانيه حيث ان المشتقه الثانيه خصها تكون توجور صغر من الصفر. الا لقيناها صغر من الصفر دونك لي روندمون ديشيل ديكرواسون سون فيريفيي سينون لي روندمون ديشيل ديكرواسون سون با فيريفيي. وهادشي اللي غادي نشوفو هنايا. دونك درنا المشتقه الاولى ديال هاد الداله هذه هي البرودكتيفيتي مارجينال ديال لو طرافاي لقيناها في هذا الشكل. دونك هذا هي كبر من الصفر لان ال و كا توجور كبر من الزيرو 0.5 كبر من الزيرو دونك هادشي كبر من الصفر. ولكن المشتقة الثانية ديال البرودكتيفيتي مارجينال طرافاي تنشتقو هذه هي اولا كنشتقو هذه جوج مرات كيعطينا هادشي هذا هو. كنديرو اشتقاق كنلقاوه صغر من الصفر لان هاد العدد صغر من الصفر وهادشي هذا هو كبر من الصفر. دونك هادشي صغر من الصفر دونك يمكننا نقولو بان لوا دي روندمون مارجينال ديكرواسون اي فيريفي بالنسبه لهاد البروميير فونكسيون دو برودكسيون. الوغ كو بالنسبه للفونكسيون الثانيه كذلك عندنا المشتقه الاولى والمشتقه الثانيه ونشوفوا المشتقه الثانيه الا خرجت لنا صغر من الزيرو. المشتقه الاولى البرودكتيفيتي مارجينال بارابور او طرافاي
ديال هاد الدالة هادي عطاتنا هي جوج ال، لأن ك est considéré constant. إلا considérيناه constant دونك الاشتقاق ديالو تيكالا زيرو. هادو كاري الاشتقاق ديالها هي جوج ال. الاشتقاق ديال هاد الدالة ديال جوج ال هاديا بارابور للترافاي عطاتنا هي جوج، وهاد جوج كبر من زيرو بيان سور. دونك لوا دي روندمون مارجينال ديكرواسون ني با فيريفي، لحقاش المشتقة الثانية هنايا عطاتنا كبر من الصفر. شوفو شي حاجة أخرى هنا. Donc la fonction de la production d'une entreprise est donnée par la fonction ou qui la quantité ou elle le travail. Trouver la productivité marginale de travail. Donc pour trouver la productivité marginale de travail, c'est la dérivation par rapport à elle de la fonction de production. Donc on a la dérivation par rapport à elle, productivité marginale de travail ou de capital كذلك ديال الكابيتال. دونك كنديرو الاشتقاق ديال هذه هي بارابور الكا كيخرج لنا في هذا الشكل. هذا هو.